السلام عليكم بنات، كيف عاملين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مبروك عواشركم يا ربي باش ما كتمناو والله يدخل عليكم هذا الشهر الكريم بالصحه والسلامه يا ربي. وفضل التحضيرات ديال رمضان وجدنا الشباكيه اللي كتجي رائعه ومقومه يا البنات، ضروري انكم تجربوها. سبق لي وعدلتها في القناه العام اللي فات، دخلوا الرابط ديالها راه كاين جميع التفاصيل فيها. كنتمنى انه تعجبكم وتجربوها. وهنايا فضل التحضيرات والتوجاد مشيت نشوف واش كاين شي حاجه جديده هنايا في اوشو. في الحقيقه دائما كينزلوا، هذا العام ما نزلوش. ماشيين دابا غادي نشوفوا 100% يكونوا نزلوا داكشي ديال رمضان. بقاو معايا غادي تشوفوا شنو كاين. عرفتوا عليه الجويه البنات؟ الجو كيحمق. انتما والله الا الجو كيحمق هنا في اصلا سخانه. البنات هما نزلوا داكشي ديال رمضان هاد الكيسان، ولكن جوني صغارين بزاف. كاينين هادو ها هما طول الوحده السويه. هادو فين هادو هما؟ شوف هاد السواني الصراحه غلاوهم البنات، شتا 25 اورو في مطاعم خاصين. شوفوا شنو جابوا البسلات هادو ما بالحديد، ولكن معرفتش شحال الثمن ديالهم هادو هما. شوفوا هادو، المهم هادو بالمعلقات ديالهم عجبوني. هادو شوف هادو ما 3 الاورو. هادوك اللي كانوا داك النهيراتي كانوا الهيلان، دابا كاين نجمات. شوف البنات جابوا هادو، هادو ما مزيونين. كاين شي في الذهبي صراحه مزيونين البنات، هادو في الذهبي ما كاين. شوف البنات جابوا حتى هادو هما، ولكن هادو مكامل. كاين هادو المهم الستيل ديالنا المغربي، زلايف صغارين. شوفوا البنات هادو 12 كبارين 12 الاورو. المهم كل واحد والثمن ديالو. جابوا هادو شوف البنات هاد البريسلات هادو، والله الا بريسلات بالحديد ولكن ما عرفتش شحال. حتى هادو مزيونين. نشوفوا هادو كانوا فيهم الذهبيين داو هما مبقاوش. البنات هذا حتى هذا مزيون، هذا 15 الاورو. ولكن هذا ما عرفتش شحال كيعملوا هذوما ليزاسيت. نشوفوا ليزاسيت. شفت البنات هاهي عندهم هنايا، ها اللي عندهم رخيص هو خيزو. المهم كلشي غالي. ملي كتجي اوشو كتلقى بعدا كتشوف شي حاجات هنايا شويه اللي غاليه. عندما كتشوفوا هاهي الكيلو 3 الاورو. شفتوا البنات يعني 50 سنت الوحده، 5 دراهم الوحده. كاين هنايا غير تمار، هاد العام ما نزلوش. كاين هنايا غير تمار، وكاين هنا اورو 69 كرموس فيها نص كيلو. شوف مزيانه رخيصه شويه على كروفي. كاين البرقوق الزبيب، المهم كلشي جابوه هنا. في هاد العام ما كاينش يعني المسائل كامله بحال اللي كانوا مولفين كينزلوا دائما. سبحان الله. وهنايا غادي نوجدوا الشباكيه، واللي هنايا ضروري يغلب لنا الطحين. عندي هنايا كيلو الطحين، تقريبا كاس ديال العنبه ديال الزنجلان، نص كاس ديال اللوز مطحون بقشورو. اذا بغيتو تعدلوه بلا قشور يعني طحنوه تعدلوه. وهنايا البنات كنقول لكم عملت هنايا معلقه كبيره د حبات حلاوه ومعلقه كبيره د النافع وشويه د الملحه. ضروري الملحه ما نعدلوها. هنايا البنات كنوري لكم شنو الزبده انا عملت الزبده بريزيدون، يعني باش ما تبقاوش محيرين. ضروري بريزيدون اللي كتجي رائعه فيها. هنايا ضفت 3 معالق د الخل واصفر بيضاء ومعلقه كبيره
ديال القرفه. وهنايا المزهر عملت فيه شويه الزعفران شعره، وضفت 2 معالق الخميره الحلويات، معلق صغارين. وهنايا 3 دقه ديال خميره الخبز. البنات اذا بغيتو تستغناو عليها ما تعملوهاش تماما، تقدروا ما تعملوهاش. وهنايا كاس ديال الزبده د العنبه، وهنايا نص كاس د الزيت والزبده. علاش البنات عملت نص كاس د الزيت والزبده؟ لان الزبده ميدمه بزاف. صافي هنايا هاد المره البنات خلطتهم في العجانه، رملته مزيان باش كتجي الشباكيه هشيشه وكتجي مجعبه من داخل. عرفتوا يا البنات جات غزاله. جربوها بهذه الطريقه هذه، يعني بلا تماره بلا حتى شي حاجه. يعني اللي عندها العجينه واللي ما عندهاش تعمل غير بيدها. وهنايا جمعتها بالكاس ديال الماء، يكون دافي غير شويه. تقدروا تعملوا كاس ديال الماء بارد. انايا البنات صافي كندلكو داك العجينه، كنبقاو ندلكوها. شتو العجينه كتكون قاصحه، ولكن واخا تكون قاصحه يا البنات يعني ما تخوفكم ما تخلعكم، بالعكس كتجي واحد الشباكيه غزاله ورائعه. هاهي شتو ما كتشوفوا. انا ملي بديت كنطلقها وندلكها كتبقى رطبه بزاف. هاهي بهذه الطريقه هذه. وانا مصوره لكم طريقه الشباكيه العام اللي فات، يعني نفس الطريقه. غير هنايا نتوما كتشوفوا بقيت كنطلقهم بهذه الطريقه هذه حيت جاتني ساهله. صافي كنبقاو نستمروا حتى كنكملوا. هنايا كنطلقوها بالدلاك هو الاول، عاد كندوزوها شويه في الماكينه. وهنايا غادي ندوزو الطريقه ديال التقطع. انا قلت لكم دائما كنعمل 6 ديال الشراطي، كتحسب 1 2 3 4 حتى كنوصلوا 6 وكنقطعوا. يعني سهله مهله. انا كنوري لكم هنايا بالتفاصيل وصافي. هنايا انا ما كيعجبنيش نعمل 6، تقدروا تعملوا 6 ديال الطاويات. انا هنايا جاوني غير 5. صافي كنقطعوا على ديك الجوانب ديالها. شفتوا كيفاش جات كتجي رائعه. كنطويوها بهذه الطريقه هذه ونعملوا لها هيدا ونجمعوها بهذا الشكل هذا. ومن بعد كنعملوا لها هيدا ونقطعوا لها. ضروري ما نقطعوا لها داك الجناب. وهنا البنات كندوزو باش نقليوها. الصراحه انا عملت بكميه غير كيلو اللي كتجي سهله وكتكمل دغيا باش ما كتبقاش واحله فيها ولا فيها. وملي كنجيو نقليوها دائما كنقصوا على البوطه، كنقصوا على البوطه باش ما كتحرقناش دغيا، كتبقى دوز عليها العافيه وفي نفس الوقت ما كطيبش من داخل. ضروري البنات نقصوا البوطه باش كطيب على خطره. وصبروا معها شي شويه واخا صعيبه، ضروري ما نصبروا اذا بغينا حاجه مزيونه. صافي البنات هنايا كنقليها. هاهي نتوما كتشوفوا كنخليها شي حتى تحمر بزاف لحقاش غادي نعملها في العسل. والعسل البنات انا ما كنشعل عليها ما والو. نتوما كتشوفوا هاهي كنعملوها في العسل. العسل ما كنشعلوش عليها وكنخليوها 10 دقائق في داك العسل. وهذا هو الشكل النهائي الشباكيه اللي وجدت معكم. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. كتجي البنات رائعه رائعه هشيشه والمذاق ديالها يا سلام. من البنات اللي باقي ما عملتش الشباكيه تنوض تجربها وتكتب لي في الكومنتيرات وتشوف المذاق يا سلام. عرفتي كتجي كتحمق. ما تنساوش اللايك واشتراك في القناه ودعموني في القناه وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.